ناخد فيها. تخيل ديما ما غاديش نتسخر انا، ما غاديش نتسخر انا، ما نجيب والو. نوريك ولا لا الاوفر شنو؟ دابا على حسب الورقه ولي ما غاديش هضر ولا هضر والله ما نصدقنا. شوف واخا تضروا والله ما نسمع معاكم خمسه وطرس ما كنشوفش كل ندير علاش غادي نشوف اللي جاي هذا المعقول هنايا الحضره غير في النظر اللي جاي هذا المعقول راه مريض علاش في الداخلي ما كيديروش هكا كنشوف في يوتيوب الناس ما عندهم حتى داشنا هذا اللي كيتمشاو هكا المواطن كيدير من المخزن هنايا الحضره غير في النظر خليني رشف خليني دابا انا نروحوا في النصيب ماشي مشكل عندك انا الله يرضيك انا عندي البرد ما قلتيش تنطر سالات خليوني لو كان عندي شي اكس فاشن بحال مالك سلام نمشيو انتو ما كديروا السلام انا عييت خلات بوليسي ما خلات قايد ما خلات لا دابا سكوت خلينا غادي خلينا Les policiers impliqués dans une altercation avec un citoyen qui a peuvent parfois devenir très tendus dès que les caméras se braquent sur eux. Ça l'a fait sortir de ses gonds, sûrement la vidéo. Karl Cadieux est immédiatement menotté et plaqué sur l'auto de police. Nadia Lessard, une enseignante de 6e année qui a assisté à toute la scène, a tenté d'intervenir auprès du policier. Moi, j'arrêtais pas de lui dire, ben voyons, relax, c'est pas grave, calme-toi, fais-y pas mal. Puis lui, il me disait, ferme ta gueule, la conne, mêle-toi de tes affaires. Il arrêtait pas de m'insulter. Il l'a pris, elle, par la gorge, ici, moi par la gorge, il m'a pété la tête dans le char de police. La porte était ouverte, j'ai rentré dans le char. Puis quand j'étais rendu assis, là, il nous a poivré les deux. J'ai touché le bras du policier, puis là, en une fraction de seconde, il m'a donné un petit coup comme ça, tu sais, comme pour bloquer l'air. Après ça, il m'a tenu à la gorge, puis il m'a poivré. Je vous jure, j'ai vu le push sortir même pas 2 pouces de mon visage. Puis après, je voyais plus rien. D'autres agents sont venus en renfort. Karl Cadieux était conduit au poste de police, puis relâché. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات، مرحبا بكم إلى فيديو جديد. فكيف ما تشوفوا ربما شي إنسان يقدر يستنتج علاش الموضوع اللي غادي ندوي فيه هذا النهار. فالفيديو الاول تيمثل يعني مواطنه مغربيه اللي دخلت في شنآن مع رجال الشرطه لانها ما مطبقاش يعني التعليمات ديال الحجر. تطاولت يعني بلسانها، والملاحظه انا اللي تاركني انهم تيبانوا لي بحال هما اللي خايفين، يعني اي اجراء غادي يديروه غادي يتحسب ضدهم. وفي الفيديو الثاني تتشوفوا يعني في الدول المتقدمه كيفاش ان بوليس يعني الى ابيوزي دو بوفوار كيلا. هما غادي تاخذوا مع اجراءات، ولكن غير عطيت هنايا مثال ان مثلا لا بوليس راه تتدخل بعنف لانها تتبغي اما تطبق القوانين او تحبس ان انسان اللي ممكن واحد التدخل هو ما تقبلش انه يكون تدخل اللي هو يستسلم فيه، فتيضطروا يستعملوا القوه. اذا فباش نعاود هذا كملخص يعني كمقدمه، فهذيك الشابه هي من مدينه الناظور، ما عندهاش الورقه ديال الخروج ولا كارت ناسيونال ديالها حتى هي مساليه. فتيبانوا لينا حنايا ان الشرطه تتهضر معاها ويعني وهي ما باغاش تسمع. وانا اللي تارني ان ممكن في ظروف الحجر الانسان عندها ما عرفناش ظروفها هي، ودائما حنا تنقولوا الله يحسن العوان، ولكن واش هاد الظروف راه لا تخول لها انها اولا ما تمتثلش للقوانين اللي هي ساريه المفعول. وفي هذه اللحظه هذه تنقول بانها عالميه، ما غاديش نقول بانها تهم فقط بلدنا المغرب، ولكن راها عالميه. هذه الاولى. ثانيا تطاول خطير باش يعني تسب الشرطه وتسميهم بالاوباش، يعني راه انا تنضل
بابلو اسكوبار يمكن ما غاديش يعير الشرطه بحال هكا. فاحنا بصراحه انا هذا الامر هذا لاحظته، ومش ما غاديش نقول مثلا المدن الشماليه ولا المدن الجنوبيه ولا ولينا تنشوفوه بارتو في المغرب، ولا تيبان لك البوليس هو يتقي شر الاخر. علاش؟ لان تتخذ واحد اللقطه ولا واحد الجمله ويبداو يروجوا الشرطه تتدخل بعنف، الشرطه تتدخل بعنف. اولا الشرطه القانون العالمي عندهم هذاك لو باطون، عندهم بزاف ديال الاسلحه، مسدسات رصاص حي، عندهم مثلا داك لي الكتريك يضربوا به بوغ باراليزي، عندهم هاد لو بوافغ. ما معنى هذا؟ بانهم راه ممكن يلجؤوا ليه يستعملوه. فهذا تعني انهم الا استعملوه حنا في بلادنا فتيوليو انهم تيحقروا. وانا اللي ما عجبنيش في هاد السيده وما خلانيش مثلا نلقى ليها عذر، واخا انا كما قلت ربما خرجت شري دواء، ربما تقلقات في الدار وبغات تفوج على ما تدخليش وتقولي الداخل وحنايا وشفنا الناس في الداخل. راه الناس كاينين الناس في الداخل مراد، كاينين الناس خصهم حتى هما طرحه ديال العصا. واش غادا تبعيهم ولا غتبداي يعني تتشير لديك بحال مثلا راه مناطق الشمال مهمشه ولا مناطق الجنوب مهمشه ولا الداخل راه بارتو. اعتذر. فبحال المغرب من طنجة للقويرة حنا في الداخل راه كاينين الناس فقراء. راه تبارك الله عليك تتباني نتيا بخير عليك. اش خاصك؟ كاينين الناس فقر منك وما تيدخلوش يقولوا حنا صحاب الداخل محقورين، ولا كاينين الناس في الجنوب. وانا بصراحه واخا عندي مؤاخذات ان كاينين الناس من الجنوب المغربي اللي لانهم صحراوه بحال هازين واحد الساطر على الدوله غير الدوي نجبد لك انايا مشكل الصحراء. فانا تنظن بان الشرطه خاص يرجع ليها الهبه ديالها. حنا ماشي مع ان الشرطه تكون مثلا تتابيزي في هذاك لي بوفوار ديالها، ما غاديش نقبلوها نهائيا على حتى شي واحد، على حتى شي مغربي. وفي العالم هذا الفيديو اللي وريتكم يعني من كندا، فهادو مواطنين اللي تدخل معاهم البوليس بواحد الطريقه عنيفه جدا، فما عجبتنيش حنا يعني هذه عاديه. فانا هاد السيده انا ما كنتش بغيتها كاع تدخل لا حنايا حيت من الناظر كون في الداخل وتنشوف الناس في الداخل. راه الناس في الداخل راه كاين اللي ما نطبقش القانون راه تيديروا مع الاجراءات. واش هما في صالحهم ما يطبقوش الاجراءات؟ واش غادي يديروا الفرز؟ واش كورونا تدير الميز بين الداخل وبين الشمال وبين الجنوب ولا الشرق ولا الغرب؟ كورونا ما تديرش. وزيدون انا وعلم على حسب اللي عرفت ان هذوك الشرطه تما تيبانوا شماليين. يعني انا تنظن كون كانوا من الداخل صافي يكون الامر كبير اكثر من هذا. فانا بصراحه الله يهدي الناس. المغرب موحد بحال وحنا نتشرف بالاطياف ديال المجتمع ديالنا، والله اللي شاهد. ويعني غادي ندخل شويه في امور خصوصيه. الله يعمر الناس اللي تنعرفوهم حنا من هذوك المناطق بصراحه. وانا يعني ودويت مع هاد السيده اللي تندوي عليها دابا، انا تيعجبني الحال ملي تلقى ناس من مدن اخرى وتلقى واحد لاكسون ديال هضرتهم اللي تيعجبني وثقافتهم وواحد يعني الله يحفظ المغاربه جميعا. انا بصراحه هاد السيده وحتى الا شافوها صحاب الشمال ما ياخذوهاش كما تنقولوا بيرسونيل، ما ياخذوش الامر كانه خاص بهم غير هما، لان السيده راه ظلمت. اشنو دابا حنا بغيتي تعيري البوليس وما يهضروش ولا ما تطبقيش القانون وما يهضروش؟ هذا راه هو لابي. يعني لابي ما ولاش من الشرطه وانما ولا منها هي. وهذا الشيء مسجل بالفيديو. انا تنظن بانها لو شرحت ليهم ببساطه راه خصني ضروري ولكن ما عنديش الورقه، مشيت عند المقدم ما عطاش ليا المقدم، انا متاكده بانه حتى هو شمالي. واش غادا تدخلي وتقولي لا راه حيت من الداخل ما عطانيش الورقه؟ يعني نوليو حنا اي حاجه ندخلوا فيها الشمال والجنوب. فهذا الشيء ماشي في صالح المغرب. وانا تندوي في فيديوهات اخرى تندوي على التكتل. راه واش الا تفرز الشمال على الجنوب ولا الشرق على الغرب ولا راه سيؤكل الكل لقمه سائغه للعدو. فهذا الشيء ماشي في صالحنا. راه اللي قال هذاك نحن مع بعضياتنا اقرب من حبل الوريد. ما خصش هذا الشيء يكون. التنوع راه غنى. تنوع وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. فاحنا ماشي شعوب وقبائل، حنا شعب واحد.
حنا مغاربه ونتشرف بالمغرب، وتنطلبوا الله يدوم عليه نعمه الامن والامان. راه الناس راه ما شايفينش الدول اللي فيها البلبله اشنو تيعيشوا، فالناس راه كاين شحال من واحد اللي الشبعه كما تنقولوا بهاد الكلمه هذه تتنغزو الشبعه. الناس تنطلب من الله ان الناس ما ياخذوش هاد الشيء بيرسونيل. هاد السيده هذه اخطات وراه خصها تعاقب. اي انسان اخطا تيتعاقب، وابتداء من نفسي انايا. اولا انا احرص على ان لا اخطئ، ولكن اذا واحد النهار سخن عليا راسي انايا يعني راه هنا اشاره القانون. فالقانون راه يمثل الدين بواحد لان الدين فيه تعاليم وتعليمات، فكاينين امور اللي ما كانتش في عهد الاسلام. مثلا هاد دير الكمامه ولا بغيتي تخرج تقدا، ما غاديش نبداو نرجعوا حنايا لصدر الاسلام باش نجيبوا التعليمات نقولوا لا راه هادشي ما كاينش. فكاينه شي امور مستجده فالقانون الوضعي او العرف تيمشي بها. فانت كاينه الكمامه وقال لك مثلا ما تخرجيش، عطيه ورقه ولا قول ليه انا راه اللي عندي وانا متاكده بانه ما كان غادي تاخذ مع لا اجراءات لا والو، غادي يقول لها رجعي ولا سيري تاخذي ورقه. حنا راه تنطبقوا غير القانون. فالله يهدي بنادم، الله يهدي بنادم. وتنتمنى يعني ان اللي بغى يشوف الفيديو ما يشوفش مثلا غير لقطه ولا هذا ولا يسمعها هي من الشمال والناس ديال الشمال يبقى فيهم الحال. فالامر لا يخص لا شمال ولا جنوب، تيعني واحد حاله طوارئ تعيش العالم باسره، ماشي غير المغرب كله، وتطبق فيه القوانين. وحنا في هاد الدوله اللي حنا فيها الناس راه مشاو خداو لاموند حتى ل 6000 دولار. 6000 دولار. حنا انا كون غير داروا هاد الغرامات حتى في المغرب على الاقل تعمر شويه ديك الخزينه ولا يشوفوا كيفاش. اما داك السجن راه ماشي في صالح الدوله تبقى تسجن من هبه ودب، لان تيبداو غير يصرفوا عليه. فالناس الله يهديهم. القانون وراه القانون راه هو هذا تيكون صارم، ما فيش القانون المحاباة ولا. وحنا شمال شرق جنوب غرب جميع المناطق بحال الناس تنعرفوهم. الفقر الله يحسن العوان كاينين في مناطق ديال الاطلس، الناس في الجبال هما عمرهم قالوا حنايا راه من الجبل راه داكشي علاش مهمشين ولا. كاين في جميع الدول كاين البلد العميق، يعني اللي ما غاديش توصلوا جميع الامور ديال الرفاهيه بنفس الدرجه. وحنا تنشوفوا في مدن ديال الداخل وكاين كاين احياء مهمشه وكاينين ناس ما خدامينش. فالله يهدي بنادم. هاد الناس يعني يحاولوا يطبقوا القانون ما امكن. كاينين ناس يخرقون القانون ما تنقولوش لا، وفي بارتو في العالم كله تطبق عليهم القانون. استسلمي للقانون، هادشي اللي تنطلبوا. والله يهدي ما خلق. والسلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.